السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله في الفيديو دون هنتكلم عن الصنفرة المستخدمة في عملية دهان السيارات من أول مرحلة تنزيل المكسور لغاية مرحلة الفينش اللي هو صنفرة وتلميع الورنيش. إن شاء الله نختصر الموضوع، نصنفر الفيلر بصنفرة كام، وإيه هي الصنفرة، وتعني إيه الصنفرة دي. بص يا رجالة، الصنفرة المستخدمة هنقسم الشغل كده لحاجتين: شغل مائي وشغل جاف. يعني في ناس بتشتغل بالميه وفي ناس بتشتغل بالجاف. نتكلم ان شاء الله على السريع كده. الشغل بالميه اللي هي الصنفره المائي، اللي هي الورق المقاوم للميه دوت صنفره بيحطوها في قلب الجردل في الميه، وتبدا ان هي بتدور في الميه كده وبعد كده بيطلعها بيفردها ويصنفر بيها بالبلوك وكلام من ده. طيب انا معايا دلوقتي عربيه عايز اشتغل بالميه، اعمل ايه؟ الصنفره عندنا الخشنات اللي احنا بنشتغل بيها على مستوى العربيه كله، في عندنا من اول صنفره 60 لغايه 3000. 60 ديا يعني الرقم كل ما كان قليل كل ما كانت الخشانه زياده، يعني 60 يعني خشنه، 3000 يعني ناعمه جدا، وال 3000 دي اللي بنشتغل بيها في الفينش، واحيانا بنكتفي بال 2000 بس. ندخل في الموضوع. انا معايا تنزيل المكسور جاي للعربيه من عند السمكري. بتبدا اللي انت تنزل المكسور بتاعك. عمليه تنزيل المكسور بتكون من صنفره 60 لغايه 120، وبعد كده هون بتبدا اللي انت تمعجن. طيب احنا دلوقتي معجنا. في عندنا قاعده ثابته عايزين نوضح عليها. الصنفره لازم ما نعديش 100 درجه. يعني ايه ما نعديش 100 درجه؟ يعني احنا بنصنفر مثلا بصنفره 80، عايز المرحله اللي بعد ال 80 تبقى 180. ما ينفعش ان انا بعد ال 80 اروح اصنفر بال 3000 مثلا. ازاي؟ انت حطيت حاجه خشنه خالص وعايز تشيل الخربشه بتاعتها ب 3000، فمش هينفع. ليه؟ خربشه ال 80 نتيجه الصنفره ال 80 عامله كده وال 3000 عامله كده مش باينه اصلا، فمش هينفع. اللي انت لو عاوز تنعم الصنفره ال 80 مش هينفع بال 3000، لازم الخشانه اللي بعديها تكون 180. وفي انظمه بتقول لك ما تعديش ال 80 درجه، يعني معاك من 80 ل 100 درجه. مفهومه كده يا رجاله؟ طيب احنا دلوقتي معجننا، صنفرنا معجننا السطح. عايزين بقى نصنفر المعجون بصنفره كام؟ دون بيرجع لرؤيتك. لو حته اللي متمعجنه دي واخده معجون كتير، بتبدا ان انت تشتغل بصنفره من 80 لغايه 120. مش واخده معجون كتير ممكن تكتفي بال 180 وال 240 وبعد كده تبطن. ايه معنى الكلام ده؟ انا معايا السطح اهوت، ادي الباب اهون، ومعايا هنا جزء منخفض. بنبدا اللي احنا نحط المعجون هنا اهوت. حطينا المعجون هنا اهو. انا معايا حته معجون دي كبيره، ببدا اشتغل بيها بصنفره 80. بجيب الصنفره ال 80، بقعد بالصنفره ال 80 اساوي لغايه ما اخلي المعجون يوصل معايا لغايه هنا اهوت كده اهو. قللت المعجون. طيب بعد كده هو عايز اصنفر بقى، اكمل صنفره، بيبقى بالصنفره الكام؟ ال 180 او ال 150. احنا هنبطن، يعني المرحله اللي قبل البطانه بتكون 220، الفيلر بينزل على 220 او 320. كل الكلام دون بيكون ليه نشره فنيه موجوده على المنتجات بتاعتك. المعجون اللي انت بتجيبه، الفيلر اللي انت بتجيبه، الورنيش اللي انت بتجيبه، كل حاجه بتجيبها بيقول لك ده بيتصنفر بصنفره كام. لو لفيت علبه الفيلر كده اهو هيقول لك الفيلر ده تصنفره بصنفره ميه بكام وصنفره جاف بكام، اللي هي القرص دي. فاحنا معانا دلوقتي صنفرنا بال 180 لغايه المعجون جه كده اهو. بعد كده هو معانا الصنفره ال 180 بنشيل نفس ننزل لغايه ما المعجون، نقعد نصنفر لغايه ما المعجون يوصل لغايه هنا اهو. بعد كده اهو بال 220 بنبدا اللي احنا نصنفر لغايه ما يبقى السطح متساوي بالمعدن بتاع العربيه. بعد كده هو بتوسع انت دوت كده ب 220، بتبدا تنزل هنا ب 320 على المكان اللي هينزل عليه الفيلر، وتبدا اللي انت تبطن الفيلر. تمام لغايه ان هو كده تمام. طيب ممكن حد يقول لنا ما انا دلوقتي ادي معايا الصنفره ال 80، ما انا اصنفر بال 80 لغايه ما اجي هنا اهوت، وبعد كده اصنفرها بال 180 وال 320 وابطن. في الحاله دي هيحصل معاك مشكله، اللي هي ايه؟ انت صنفرت هنا بال 80 فعلا، لكن في خربشه موجوده في ال 80. لو حبيت انت تشيل الخربشه بتاعت ال 80، عبال ما هتشيلها هتلاقي المعجون نزل معاك لتحت. ليه؟ انت عمال تاكل في المعجون عشان تشيلها. طب ممكن حد يقول طب ما انا هبطن على
الفيلر على ال80. في الحاله دي حتى لو الفيلر غطى معاك صنفره مكان الصنفره ال80، بعد وقت هتلاقي الفيلر دون المعجون مص الفيلر وهبط والخربشه بتاعه ال80 فضلت موجوده. فانت مطلوب منك في مراحل الصنفره تعمل حساب ان الصنفره اللي بعديها مش مجرد بتنعم المعجون بس، لا دي بتاكل منه لغايه ما ينزل يبقى متساوي للسطح. طيب احنا بطلنا فيلر، نصنفر الفيلر بصنفره كام؟ بصنفره 600 اللي هي الميه، وبعد كده صنفره 800 وديا ترجع فيها للمنتج الفيلر اللي انت شغال فيه، لان في فيلر ضعيف، في فيلر قوي، في فيلر اتش اس وهكذا. فكل علبه فيلر مكتوب عليها، لكن المتعارف عليه بتبدا بصنفره 400 وبعد ال 400 600 وبعد ال 600 800، وممكن في شركات بتقول لك بعد ال 800 1000 دوت بالميه. طيب ادي كده الشغل بتاع الميه لغايه الفيلر تمام بال1000، وتبدا اللي انت ترش اللون بتاعك وبعد كده الورنيش. طيب رشينا الورنيش بتاعنا والدهان الفينش، عايزين نسحق ونلمع بصنفره كام؟ بصنفره 2000 او 2500. اخشن من كده ما ينفعش. ليه اخشن من كده ما ينفعش؟ لان انت عندك ادي الورنيش بتاعك، انت كل ما بتسحق في الورنيش وبتلمعه كل ما انت بتاكل طبقه من الورنيش. مطلوب اصلا ان العربيه ما يطلعش فيها تراب ولا تسحق ولا تلمع، انت تهتم بالعربيه كويس. في الكابينه ان شاء الله هتطلع معاك نضيفه تمام. طلع معاك في رزازايه او دستايه صغيره، بتجيب الصنفره ال2000 او ال2500 وتسحقها على قدها، الدستايه الصغيره دي، وتلمعها على قدها. محتاج اللي انت تسحق وتلمع الشغل كله، اخشن صنفره تشتغل بيها هي الصنفره ال2000 او ال2500. وبعد كده ممكن ال3000، وبعد ال3000 تلمع بكومباون ناعم. نلغي الكومباون الخشن دون من الشغل عندنا خالص، ودون هتلاقوه فيديو شرح الكومباون والبلش فيديو لوحده ان شاء الله هتلاقوه في علامه اي. طيب احنا دلوقتي معانا خلصنا كده القصه بتاعه الصنفره بالميه، عايزين نشتغل بالجاف اللي هي الصنفره دي. مرحله تنزيل المكسور نفس الكلام من صنفره 80 لغايه صنفره 120. طيب معجننا، بعد ما معجننا نفس القصه برضك ما تعديش 100 درجه. طيب بعد بقى مرحله الفيلر كل الخطوات هي لغايه الفيلر المعجون بال 320 ولكن على الجاف بالمكنه تمام. طيب الشغل بقى بعد الفيلر، بعد الفيلر بتصنفر بالصنفره القرص ديا حسب برضك النشره الفنيه للفيلر هتلاقي مكتوب على ظهر علبه الفيلر. في شركات تقول لك بالصنفره ال 400 وال 500 وترش عليها، وفي شركه تقول لك بالصنفره ال 400 وممكن توصل كمان لل 600 وتصنفر عليه. لكن المتعارف عليه والمشهور لازم ترجع دايما للنشره الفنيه لنوع الفيلر اللي انت شغال بيه. نوضح حاجه في الصنفره دي اللي هي الصنفره على الجاف. الصنفره على الجاف دي عندنا الصنفره ال 500 او ال 400 بتعادل الخشانه بتاعتها بتديك نتيجه ناعمه. يعني ايه بتدينا نتيجه ناعمه؟ يعني عندنا الصنفره 400 جاف بتعادل 600 بالميه او 800 بالميه. ليه؟ دي لما بتركب على مكنه، لما بتركب على مكنه كده هوت بتبدا ان هي تديك سطح املس ناعم. الصنفره ال 500 جاف بتعادل 800 او 1000 بالميه، والنقطه دي ترجع فيها للنشره الفنيه بتاعه الفيلر بتاعك. يعني لا هو لما بيقول لك هتلاقي مكتوب على علبه الفيلر هتصنفر جاف يبقى صنفره 400 فيلر 400 صنفر الفيلر بصنفره اللي مكتوب عليها 400 او 500. ممكن يجي في دماغك ايه ده دي 400 او 500 خشنه، هو ازاي قايل لي ب 800 بالميه؟ ما انا اصنفر ب 800 على الجاف. لا، ال 800 على الجاف هتعادل لك بالميه حوالي 1200 او حاجه زي كده هون، علشان خاطر لو قريت يعني المعلومه واستغربت انت صنفرت الفيلر بتاعك وصلت لغايه الصنفره ال 500 جاف او ال 600 جاف، بتبدا بقى اللي انت ترش اللون والورنيش بتاعك عادي جدا. ومرحله الفينش نفس مرحله الفينش اللي هي اللي احنا لسه شارحينها. الفرق بينهم متشابه، ولكن الجاف هيكون مفضل وهيزيد ان هو يعني مكنه بقى وبتنجزك اكتر. وعايزين نوضح في حاجه مهمه اسمها البداره او الجايد باودر. البداره دي عباره عن ايه؟ ودي مهمه جدا في الشغل. ازاي؟ انا معايا صنفرت بالصنفره ال 80، ده عباره عن اكسيد اسود بودره
بعد ما بتصنفر بالصنفره ال 80 او قبل ما بتصنفر المعجون بتدهن بيها المعجون كده هون، بتلون المعجون تخليه اسود او تخليه احمر حسب اللون بتاع الاكسيد دون. بيبدا اللون دون بينزل في الخشانه بتاعه ال 80، يكون عامل كده اهو. تيجي انت لما تصنفر بالصنفره ال 180 تقول انا كده ايه صنفرت خلاص تمام. تتاكد ازاي اللي انت صنفرت تمام خلاص؟ بالبودر ده لو لقيت الاكسيد الاسود ده موجود، معنى كده اهو ان انت صنفرت بالصنفره ال 180 فوق ال 180 لكن مش جيد. لازم تتاكد ان الاكسيد الاسود ده اتشال. معنى ان هو اتشال ان انت كده صنفرت السطح بال 180 تمام. طيب صنفرنا بال 180 وخشانه ال 180 بقت عامله كده اهو. بتجيب انت البداره دي وتدهن بيها مكان ال 180 على السطح كله. الاكسيد هينزل هنا اهو. باجي اصنفر بعد بقى ال 180 بالصنفره الكام؟ ال 280. بتصنفر ب 280 معنى ان المعجون لونه اسود او الاكسيد لسه مكان الخربشه دي اسود، معنى كده ان الخربشه ما اتشالتش. لازم تصنفر لغايه ما الاكسيد ده يتشال عشان تتاكد ان انت كده صنفرت بال 280 فوق ال 180 صح. والنقطه دي مهمه جدا يا رجاله. بس كده يا رجاله حبينا نوضح فكره يعني بسيطه عن الموضوع. يا رب الفيديو يكون سهل ومفيد. اي حاجه مش مفهومه، اي اضافه، اي تفصيله، يا ريت تسيبها في التعليقات تفيد اخواتك. بس كده يا رجاله ما تنسوناش في الدعاء. كان معاكم اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.